الحمد لله الحمد لله حمدا حمد يسيرا دائما مباركا نحمده ولا تزيد نعمائي ونذكر ولا تميل آلائه وهو الله الواحد الصمد القديم القيوم الرحمن الرحيم والصلاه على رسوله محمد واله واصحابه الاتقياء خصوصا على افضل البشر بعد الانبياء بالتقيت امير المؤمنين ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى اعدل الاصحاب صاحب المنبر والمحراب امير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جميع القران امير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى اصل الله الغالب ومدوا بكل طالب امير المؤمنين علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين الحمامين سعيدين شهيدين سيد شباب أهل الجنة في الجنة أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى آلهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عمي الشريفين بين الناس حمزة ولباس رضي الله تعالى أجمعين إن هذا الشهر رمضان يشفع لكم بالعفو والغفران الوداع الوداع يا شهر رمضان الوداع الوداع يا شهر رمضان فتحسنوا على إتمامه وتأسفوا على إختتامه الوداع الوداع يا شهر رمضان الوداع الوداع يا شهر رمضان يا خير والشهور ويا في الآفات والدخول ويا من بين البركات عند الإفطار والسحور. الوداع الوداع يا شهر رمضان. أنت الذي ترفع الصلاة وترفع الدرجات وتدافع الحسنات. الوداع الوداع يا شهر رمضان وفيك ينظر الرحمن وتفتح أبواب الجنان وتغلق أبواب الهدى الهدى يا رمضان عند كل إفتار ألف ألف, الف, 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 الف من النار الوداع الوداع يا شهر رمضان يا شهر الخير والكمال وشهر ال... وشهر الامن والامانات الوداع الوداع يا شهر رمضان انت الذي اوله رحمه واوسطه مغفره واخره نجاه من النار من الذنوب والخطيئات الوداع الوداع يا شهر رمضان السلام عليك يا شهر البركة والإحسان السلام عليك يا شهر التسبيح وذكر الرحمن السلام عليك يا شهر الضيافة وزيارة الإخوان السلام عليك يا شهر التراويح وتلاوة القرآن فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون انه تعالى شفاء كريم ملك بدر روح رحيم الحمد لله الحمد لله الملك العزيز الغفار الكريم الستار عباد الله بادروا بالتوبه والاستغفار وباركوا بالصلاه على النبي المختار فقد قال الله الملك الجبار ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بعدد من صلى وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في عدد من صلى وسلم اللهم صل على محمد في عدد من بعد وقرا وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكتك المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم وفق لسلطان الإسلام بأهواء البركات ولي بالعام. خلد الله ملكه وسلطانه اللهم انصر من نزل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان ذي القربى وإثمان الفجاء والمنكر وإذا يعيذكم لعلكم تذكرون اذكروا الله تعالى يسمعكم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعزوه وأجلوه وأتموه وأثموا وآثموا وأكبر والله يعلم ما تصنعون <applause>